مرحبا بكم فيديو جديد مع قناة عالم خديجة بحمو. اليوم غادي نصاوب بداز بالقصة او كما كنقولوا له حنايا في المنطقة. كاين اللي كيقول له احمر وكاين اللي تيقول له بوفنوز. المهم نصاوبوه بالقصة. دابا غنبداو بعدا بدقيق الذرة نصاوبوه ونلوحوه يفور التفويره الاولانيه على ما نوجدوا القصة والاضافات اللي غادي نضيفوا لها. في الحلقة السابقة صوبت بداز بالخضره مسقي كنقولوا له حنايا البلبول سخون. اليوم غنصاوبوه بالفصه. الفصه سخونه معروفه في هاد الوقيته ديال وقيت الشتاء والبرد كياكلوها الناس بزاف حيت كتدفيهم ومفيده للجسم بزاف. هذا دقيق الذره الوالده ديالي هي اللي صيفطاتو ليا الله يطول في عمرها. دابا غادي نرشوه بالماء باش عاد نغربلوه في الغربال. فيديو اخر ان شاء الله غادي نصاوب لكم دقيق الذره، يعني غندير لكم ملوي او الفطير ودقيق الذره. كنحكوه مزيان بهذه الطريقه. زمان كان كيحكوه بزاف كما علمتني الوالده ديالي كتقول لي خصو يتحك مزيان باش يكون رطب في الماكله ديالو. حنا هاد الجيل ديال درك ما بقيناش كنحكوه بزاف، كنديرو غير شويه صافي دغيا. المهم اهم حاجه ما تبقاش فيه شي بلاصه ما فيهاش الماء، لان ما خصكمش تكثروا زاد الماء باش يدوز لكم في الغربال. واللي ما عندهاش الغربال تستعمل الصفايه اللي غنستعمل انا. صافي غادي نديرو يتفور. من بعد غنمشي نصاوب الفصه ونوريكم الطريقه. هي ديال الفصه بعد ما لقطتها يعني حيدتها عندي قدام الباب. غنخويها نوريكم. هادو البسباس البلدي اللي كيتكون داير الزرعه، ماشي البسباس اللي تنطيبوه في الطاجين. هذا البسباس لقيتو ناب تما حدا الفصه. كاين اللي كيديرها بالبسباس كتجي زوينه، الا انا ما كنقدرش ناكلو بزاف كيجيني مجهد في المذاق، ولكن كاين اللي عندنا في البلاد كياكلوه. دابا وقيت السمره ضرباتها السمره داكشي باش تتبان كتبان في هاد الصفوريه هكا. خصنا نحيدوها. البديل اللي ما عندوش الفصه يمكن له ياخذ البقوله، يعني الخبيزه راه كتباع هي في السوق موجوده في هاد الوقيته. ياخذ اللي تكون طريه شي شويه ما تكونش فيها العواد بزاف، وتعملوا لها نفس الطريقه اللي غادي ندير انا للفصه. حتى انا كنديرها شي مرات ما تكونش عندي الفصه كندير بالبقوله يجي حتى نفس المذاق، يعني ما بيناتهمش الفرق. شحال من واحد صوبتها له تيقول لي درتي فيها الفصه، تنقول له لا فيها غير الخبيزه بوحدها. المهم كتجي روعه وزوينه وسخونه واهم حاجه صحيه.
كنقطعو الفص رقيق بزاف قدر المستطاع. ولا بغيتو تزيدو ديرو البسباس يمكن لكم تضيفو البسباس كيجي في النكهه زوين. دابا غادي نعمرها بالماء نغسلها مزيان باش حتى الا كان فيها شي تراب واخا نقرتها ونقيتها مزيان خصني نغسلها مزيان باش ما يبقى فيها لا تراب لا والو. يمكن لكم تغسلوها قبل ما تقطعوها ولكن تخليوها حتى تنشف عاد تقطعوها. انا بضيق الوقت سرعت العمليه غادي قطعتها عاد نغسلها ونصفيها مزيان. غادي نغسلها جوج ديال المرات حتى ثلاثه حتى نقول راه ما بقاش فيها التراب. من بعد غادي نصفيها ونخليها تقطر مزيان على ما يفور ليا دقيق الذره باش عاد نمشيو للمرحله الاخرى. غادي نزيد نصاوب هاد البصله الخضاريه. انا كاين عندي مزروعه هنايا شي جذوره كاينين قدام الباب مزالين بطرابهم. غادي نقيهم ونغسلهم ونقطعهم رقاق. وغادي الثومه هذه الثومه اليابسه لقيت هاد الجذوره نابتين حتى هما حدا ديك البصله حتى هما غادي نزيدهم. الثومه كتكثروا الثومه قد داكشي اللي بغيتو نتوما تقدروا تستعملوا غير راس واحد تقدروا ديروا كمشه يعني راس كامل ديال الثومه. ما حد كثرتوها وهي زوينه ما كتبانش مني تتفور ما كتبانش. البصله الخضاريه يمكن لكم تضبلوا المقادير حيت انا دايره غير شويه ديال دقيق الذره يعني درت الكميه ديال جوج الاشخاص حتى لثلاثه. يمكن لكم تضاعفوا الكميه على حسب الاشخاص اللي عندكم. وغادي نحتاجوا الربيع يعني المعدنوس والقزبور. المعدنوس والقزبور حتى هما اختياريين شحال بغيتو يعني تقدروا تستعملوا جوج قباطي يعني قبطه من كل حاجه يمكن لكم تستعملوا اكثر. وغادي نحتاجوا الكمون والملحه والزيت البلديه والحرور يعني السودانيه على حساب كل واحد. كان الا متش ديروهاش انا حيت ما كايناش عندي السودانيه غادي نستعمل البزار. بعد ما فور دقيق الذره غادي نضيف له الماء بشويه حتى ما خصوش يجيني معجن ولا كل الماء مش شايط عليه. يعني ملي كديروه مع الخبره كتوليو تعرفوا شحال غادي تحتاجوا ديال الماء. تقريبا انا احتاجيت هنا نص كاس كبير. خصنا نحكوه باش ما يبقاش فيه الكور. كاين اللي كيدوزو في الغربال قبل ما يديروا عاود يخلطوه زعما مع الفصه. انا نعطيكم شحال من طريقه ديال الفصه كيفاش تصاوبوها كل واحد كيفاش كيصاوبها. اذا كان عندكم الفصه قاصحه شي شويه يعني ماشي طريه من الافضل انكم ديروا لها نص تفويره بوحدها عاد تخلطوها مع دقيق الذره. الا كان عندكم طريه كتخلطوها مباشره مع دقيق الذره في المرحله اللي كندير انا دابا وتزيدوا لها البصله والثومه والربيع والطريه والزيت. وكاينين بعض الناس اللي كيديروها تيسلقوها عادي يعصروا لها داك الماء
عادي خلطها مع ديك الذره. انا ما كنفضلش هذيك الطريقه لان النوانافع ديال الفصه تيمشيو كاملين في داك الماء. المهم هذه 3 ديال الطرق باش كتندار. طريقه باش غادي نديرها انا، غادي نضيف الفصه مباشره للدقيق. غادي نضيف البصله مقطعه والثومه حكيتها، غادي نضيف العطريه اللي قلت لكم. انا تنستعمل الكمون بزاف، يعني بالزيت تقريبا 2 معلقات صغار، نصف ملعقه ديال البزار. تستعمل السودانيه حيت هذا تيبغي الحار شويه، اللي تيبغي الحار يعني هو اصلا تيكون حار ولكن ما تيبغيش الحار ما يستعملش. انا حيت انا عزيز عليا الحار ولكن ما بقاليش، لهذا غنستعمل غير البزار. نصف ملعقه من الملح على حسب الذوق كل واحد كيفاش كيبغي. والزيت البلديه الكميه اللي بغيتو، حيت من بعد ملي كيطيب كنعاودو نزيدو له الزيت البلديه، كنرشوها عليه عاد كنقدموه في الطبق. كنخلطوه مزيان. اهم حاجه ملي نخلطوه نديرو في الكسكاس هو انه يطيب مزيان. خص الفصه طيب تولي طريه، يعني خصها تكون تاخذ تقريبا هاد المرحله الثانيه كتاخذ تقريبا شي ساعه ديال المكانه ديال الطياب. هادشي الا درتو الفصه خضراء. اما الا مشيتو درتوها الا فورتوها نص طيبه هادشي ياخذ لكم بزاف، لان دقيق الذره طيب خصها غير تفويره وحده صافي وغادي يوجد. انا كيبان لي اني كثرت الفصه شويه على دقيق الذره. المهم هكا تقريبا كنديرو، ولكن كان كيبغي دقيق الذره اكثر من الفصه. المهم لكم الاختيار، يعني يكون ميزانكم نتوما. دابا غادي نديرو يتفور. ومني يكون تيتفور ما تخلطوش ما تحركوش، لان ملي تتكون الفصه هكا مازال خضراء تيمكن الهواء يدوز، يعني البخار يدوز بيناتهم. ملي تكونوا كتحركوه هو كيطيب كيتسدوا دوك الغيران وما غاديش يطيب لكم الفوق. لهذا من الافضل انه تخليوه هكا ما تحركوش صافي، تريقلوه بحال هكا ديروه فوق الفواره وتخليوه يفور تقريبا ساعه ديال المكانه حتى تحسوا بالفصه بدات كتذوب بين يديكم بها هكا، ثم تعرفوا راه طاب غير الفصه، لان الفصه اللي خصها طيب دابا. عوضه احمر بعد ما وجد يعني بوفنوز او بداز، كل واحد كما كيبغي يقول له. كما كتشوفوا بعد ما فور كبيتو خصو يتكال سخون. المرافقات ديالو كترافقوه بزيت البلديه والملح اللي كيبغي الملحه والسودانيه والكمون. هادو كنديروهم في طبيصلات وكنحطوهم في الجنب ديال الطبله. لكم الاختيار اشنو بغيتي تاكلوا وتيشهي. انا بعدا صراحه كيحمقني كيعجبني ناكلو. من بعد ما طيبته مشيت انا وراجلي ومشينا لواحد الغابه وقصنا كلينا تما تحت الشجر. يعني المنظر مع الفصه واحمر يعني شي حاجه ما نقدرش نوصفها لكم كما كتشوفوا. والواد حدانا والمدايز والجبال، يعني منظر رائع. بعد ما سالينا الماكله ديال بوفنوز او احمر، نجلس دابا نستمتع بهاد المناظر الجميله والخلابه. الا كتسمعوا خرير المياه هذا كيتسمى واد الزاويه اللي دايز في تيليشت، يعني واحد بحال فيلاج دايز في وسط من هاد الواد. زعما اش نقول روعه. هذاك ما عرفتوش واش جامع ولا شي ضريح، يمكن هذاك يمكن ضريح من الواد اللي هي. هذيك هي تقات ليشت ما عرفتش كيفاش ندير نطقها مزيان. هذيك هي التقاطع، يعني هي اللي كتفصل بين مدينه الريش وبين ميدلت.
من هذيك بين الجبلين تمايا هي فاش كيدوزو السيارات باش يمشيو لاتجاه ديال المدينه. كما كتشوفوا الناس راه كاينين اللي كيصبنوا الفراش، كاين اللي كيستمتع بالمنظر. زعما حيت تكون معصب وتمشي لشي بلاصه بحال البحر او الواد او شي نهر بحال هكا، كتسمع الخرير ديال الماء، كتحس بواحد الراحه النفسيه كتامل سبحان الله العظيم خلقنا الله شحال من حاجه زوينه وحنا ما ردين لهاش البال. انا نشوف هكا الماء دايز او نشوف الجبال بحال هذا الجبل هذا، سبحان الله العظيم يعجز اللسان عن الكلام.